يمكن بس قبل ما نبدا فقره الاحصائيات كده معايا خبر يمكن عاجل. نادي اتحاد طنجة المغربي بيعلن التعاقد مع عبد الحميد معالي لاعب نادي الزمالك. لا والله. نادي اتحاد طنجة المغربي من دقايق قليله على الصفحه الرسميه بتاعته نزل خبر التعاقد مع عبد الحميد معالي لاعب الزمالك اللي هو بقى له لسه 3 شهور في الزمالك. رجع تاني نادي السابق اتحاد طنجة، يمكن خلاص فسخ التعاقد بصوره رسميه. لسببين، السبب الاول ان الزمالك ما دفعش مستحقات النادي المغربي، والسبب الثاني انه ما دفعش مستحقات اللاعب نفسه، فبالتالي تم فسخ التعاقد من جانب النادي ومن جانب اللاعب ورجع تاني لاتحاد طنجة بصوره رسميه. يا دي الفضيحه ام جناجل، يا دي الدلسه ام حناجل. تفرح انت في الحاجات دي؟ لا خبر مهم. انت سعيد وانت بتقول الخبر. خبر مهم يا كابتن مهم، يعني هو جداً موجود طبعا. يعني المفروض ان اللاعب في صفوف الزمالك مره واحده كده يعني يخرج من النادي ويعلن توقيعه مع نادي تاني، اعتقد خبر مهم جدا. الله اكبر عليك، ايه الحلاوه دي؟ لاعب طلع من قطاع ناشئين اسمه انس، يمكن اتفرجنا عليه الماتش اللي فات، بيلعب في نفس مكان عبد الحميد معالي. ان لو انس ياخد فرصه طبعا يبقى افضل. يعني محمد معالي جه ما كانش موفق ورجع النادي بتاعه. يا سلام، سلم على مخك البلالان يا بحر العلم، يا ترعه المفهوميه، يا فيلسوف الحمير.